المهم بقى سخونه، مشى كنظن مشى لومبغياج. نبدا القصه من الاول. هذه 20 يوم خرجت من كاتماندو لنيبال وماشي لطنجة ان شاء الله. من بعد نيبال دخلت للهند وقطعت البلاد من الشرق للغرب، اكتشفت مناطق فلاحيه حتى واحد ما كيمشي لها، ودابا قررت نمشي للشمال لجبال الهيمالايا وبالضبط لمدينه درمشالا. اذا تستمر الحكايه اخر المراحل ديالي في الهند قبل ما ندخل لباكستان ان شاء الله. هذه مدينه غريبه لان اغلب السكان ديالها تيبيتيين، وهي معروفه عالميا لان ساكن فيها الدلاي لاما اللي هو حاكم تيبت واللي هرب في 1950 ملي الصين دخلت لتيبت. اذا يلا نكتشفوا كاملين هذه المدينه غريبه والطرق الجبليه في الهند. السلام عليكم، صباح الخير. هاد الصباح موتور الدمارة مزيان الحمد لله، الضربه الاولى في الدمارة، باقي في تشانديغر، ولكن ان شاء الله ماشيين درمشالا اليوم. حنا حاصلين في اتحاد الهند، عندي 5 ساعات و40 دقيقة على حسب الجي بي اس، ولكن في الواقع كتصدق اكثر. 250 كيلومتر. بحال دابا غادي نخرج من السهول المملة، السهول الفلاحية المملة. درمشالا جات بداية الهيمالايا، غنبداو نطلعو شوية، يعني غيتبرد شوية الجو، غينقص التلوث، وان شاء الله ينقص بنادم شويه. هكا التلوث. شوف هاد بابا، شوف في هاد اللقطه هادي واحد الفرحه فيا ماشي عاديه، لانني اخيرا غنخرج من السهول وغنطلع للجبل ونشم الهواء نقي ونتبرد. نعملو بحال الهنود والسان. احنا ماشيين، حنايا كروزين في الهند. ما باقي ليش بزاف دابا في الهند، باقي لي 2 محطات، 2 طريق، باقي لي 2 محطات في الهند، باقي لي درمشالا، امريتسر. والله يخلف لها شي بركه صراحه، شبعت. خصني نجدد، كرهت نشوف شي حاجه جديده. باكستان عمري ما مشيت لها، عمري ما شفتها. مسلمين، نشوفوا كيفاش عاملين مسلمين تما. ان شاء الله يكون حتى بنادم قلب، انا ما بنادم بزاف الصراحه، يبلبل تما بنادم قل كنظن. تقدر ترتاح شويه في الصوبان، تعيش يعني ديك اللعبه ديالك مضيماري ومكسيري وماشي، فهمتي، عايش مع الصوبان، داكشي اللي كيعجب. طيب عنده بلوكه صح. السلام عليكم. درمشالا. اوكي this way. full
الناس خدامين ها. شوف فين كيف تحط الطريق. شوف هذا خدامين. حتى هاد الهند هادي والله ما تحقر تاع واحد 20 عام والله ما عقل عليها بنادم. حتى هي من بين الدول المجتهدة بحال المغرب. اش هذا بنو اه ولا ماشي بنو اه؟ والله هذا بنو اه شاكل مع جنب الطريق نورمال. قلت لك الطرق انا مزيان دابا كنستمتعوا صاحبي. نلعبوا شويه دابا هي دابا شي منوع. ويلكم تو درمشالا. يا سلام اليوم سوقت بالليل باقي موصلت بقالي واحد 4 ساعة، ولكن انا كنت كنقول نحاول ما امكن ما نسوقش بالليل. حتى دابا احترمت هذا القرار، ولكن اليوم ما كتبش واحد بركة واحد نص ساعة قبل بالليل. وعلاش انا كنقول منسوقش بالليل؟ لان بالليل المهم معروف اصلا ما كتشوفش مزيان وهذا، ولكن هنايا يعني بالنهار صعيب، يعني الليل كيكون صعيب اكثر. كيسوقوا شاربين بزاف، عندهم شي جاري بهذا العمل. مشكلة سيري بالخوف.
I don't know. المهم بقى سخونة، كنظن مشى لومبغياج. المهم مديتش على تشكيت مكملش. لا دخلت الاوتيل هادي السبعة قسماين باقي بلا غدا، نهار كامل انا صايق بحال اللي قلت لك. المهم وقف بيا الموتور واحد البلاصة مشيرة كيديماري كسيري في الخو بريسيون قليلة. المهم جاب الله واحد الميكانيسيان جا ديباناني. الحمد لله وصلت، الحمد لله بعدا وصلت. نزل الحوايج ديالي، نزل يعني بقى مشير في الخلاب الماتيريال والموتور تمام. بعدا وصلت الاوتيل نزلت الماتيريال ديالي. دابا نرتاح واحد 5 دقائق ونخرج ناكل شي حاجه نتعشى غدا عشاء، وغدا الصباح ان شاء الله. المهم دابا كيديماري وكيمشي بريسيون قليله ولكن كيمشي. غنشوف شي روايل انفيلد قريب، شي ميزون روايل انفيلد نشوف شنو كاين. غالبا لومبرياج. هاد الصوغان هنايا تحاس كتبقى ماشي بزاف. نص امبرياج كسيري بامبرياج كسيري لومبرياج كسيري لومبرياج كسيري رخي كسيري رخي. كنظن تحرق. صباح الخير. هادي سعد ناضت وجدت صليت باقي ما فطرت. البروغرام اليوم هو نمشيو رويال انفيلد نشوفو شنو كاين في الموطور. رويال انفيلد كتفتح 9:30 هي هادي الساعة ديبار. غنقلع. الله صافي شبروه. قال لي غالبا لومبرياج خصو يتبدل كلاتش، خصو يتبدل كامل، تبدلوا لي ديسك كاملين ميتاليك واخرين. ايوا داخله في المغامره. الحمد لله بعدا وصلني لهنا، والحمد لله البارح ديباناني ديك خانه باش وصلت الاوتيل نزلت الماتريال ديالي، والحمد لله وقعت في الهند اللي كاين الريزو ديال غوايلين فين ما مشيتي. اما في ايران مثلا ولا في باكستان راه موضوع اخر. ديك الساعه مشكل بحال هذا عرفتي خصك تبقى تسنى بيا حتى تجي شوف واش تجي واش لا. فيها خير فيها خير. صافي بدلو لومبرياج كامل انه كامل كان تبهدل. صافي قلت له بدلت الزيت وقال الله عنده 2000 كيلومتر قلت له بدلت الزيت تا هو. ايوا ثانك يو. هادشي كتجي لا ميزون كيجيبوا لك افاي. المهم الحمد لله داكشي داز الصراحه. الشنطه كتجي كيشبرو. قال لي تسنى نص ساعه. تسنيت نص ساعه مشيت كليت رجعت جبرتو فتح جبر المشكل. هذا هنود الصراحه افيكاس. كتجينا الدار معامله مزيانه. الخدمه المهم ان شاء الله تكون مزيانه من بعد نشوفو.
والدكادتين فوق. نرجعو لنفس بلاصة الصباح. يعني مرة فرحانين. صافي الحمد لله تعدل الموتور، طلعت بها العقبة، طلع مزيان، كل حاجة في مطاح. دابا عاد نقدروا نشوفوا المنظر. شحال المنظر شحال عارفة. حنا وصلنا للهيمالايا. الهيمالايا وهذاك الشجر راه هو اللي نعرفو جديد. ما عرفتوش كيبان زوين. حتى الشجر اللي تحت هنا هو هذا اللي دا عندنا بحال في المغرب. هذا الصدغ، شجر الأرز. كاين 1 2 3 كاين 4 الأنواع الصدغ في العالم. كاين الصدغ الأطلس ديالنا المغرب والجزائر ويمكن حتى تونس. كاين الصدغ لبنان، كاين في لبنان، في تركيا، في سوريا شويه، ولكن اكبر المساحه ديالو في تركيا ماشي في لبنان. كاين واحد النوع اللي هو فرعي ديال الصدغ ديال لبنان، ولكن بدل عليك بقى قصيصر، اللي هو الارز ديال قبرص. والرابع هو الارز الهيمالايا اللي هو كاين هنا. بالحق الصراحه زعما ماشي حيتاش مغربي كنتعصب على المغرب، ولكن الواعر فيهم في المنظر اللي مزيون فيهم هو سبب اطلس. والله الا احسن. ايوا هادشي اللي كاين. تحياتي. كملوا النهار ديالنا اليوم، نهار استراحه ان شاء الله. اليوم نهبطوا شويه الريتم، لان البارح سوقت بزاف. البارح سوقت راه من قلعت تقول 10 ونص 11 7 عاد وصلت الاوتيل بلا غدا بلا حتى حاجه. كنبقى في 5 دقائق ونكمل، يعني كونتينيو 9 ساعات السوقان كونتينيو في الطرقان ديال الهند. ماشي الطريق زعما مسرحه وتينا ماشي وساهل تسمع الموسيقى. اصلا البارح كانت اصعب طريق. لا غير نيبال، في الهند كانت اصعب طريق، لانها كانت فيها دخلت يعني في لي فيلاج بزاف، دخلت في قرى وفي المدن بزاف. والطرف الاخراني كان طريق جبليه، الدورات وفي نفس الوقت دورات، وفي نفس الوقت كتدخل بزاف الديور في هذا، يعني كانت صعيبه. وفي الاخر ديك المشكل وقع لي في الموتور، عصبني، ماشي تنرفزت معاه، لان بالليل وما كاينش ميكانيسيان والموتور ما كيزيدش. شنو غتعمل؟ زائد مثلا الموتور واقف، شنو غتعمل؟ ما حيتك تخليه وتمشي عند الميكانيسيان. اذا خليته تخاف ترجع جبر ما كاين والو، يدير لك الحوايج. اذا بقيتي معاه حصل معاه. ولكن الصراحه الله يلاقينا مع اللي احسن منا، وربط الوالدين توقف معنا حتى دابا الحمد لله. تلاقاني مع الناس الله يعمر صلاح. ما عرفتش البارح واش عاودت ولا لا، ولكن ملي واحد الساعه كنت حاصل في واحد العقبه، كان كسيري الموتور ما كزيدش وتحس بنادم كيكلاكسوني. جا واحد قال لي كاين، المهم تعرفني مع براني، هو اللي دفع معايا الموتور. تا فكينا، تا خرجت من ديك التحاس وجبرت فين نوقف وباركيتو. صافي نزلت كنشوف انا شنو كاين. هذا انا ديك الساعه ديك الريحه وشنو واقع، عرفت اللومبرياج. هو مشى جاب دار يعني واحد 4 ساعات وجا عندي الموتور. جا عندي قال لي واش دو نيد هيلب، قال لي محتاج مساعده. قلت له دابا انا خليته يبرد، اذا قلع هذاك ما قلعش راه نيد هيلب. جا والله الا ديك الساعه بقى معايا، قال لي حتى شي اي حاجه قولها لي. قال لي راه كاين ميكانيسيان هنايا، انا غنمشي نصيفطو لك. الحمد لله تلاقاو دائما مع الناس هكذا مزيانين، والله يبعد علينا الناس اللي ماشي مزيانين. رضات الوالدين والدعاوي الوالدين راه كتوقف، والله الا كتوقف الا عملتي شي حسنه ولا. ايوا نكملوا النهار ديالنا.
ماكليود كانج. الماكليود كانج هي بحال كماله ديال بحال مدينه صغيره تابعه درامشالا، وهي اللي فيها دالاي لاما. دالاي لاما ساكن هنايا، وكاين بزاف ديال التيبيتيين. مدينه عامره غالبيه باللاجئين ديال تيبت. الناس باينين اصلا في وجههم وباينين في اللباس ديالهم، وحتى الديور كيفاش مبنيين وداك الشيء. كتحس براسك بحال في تيبت. وعلاش فيها التيبيتيين؟ القصه ديالها هي انه ملي تشينا دات تيبت، تشينا دخلت تيبت وقيله في الستينات ولا السبعينات. الحكومه ديال اللي كان كيحكم الدالاي لاما، كان كيحكم تيبت، هرب وجانا هنا، وجاو معاه الناس بزاف. باقيين دابا كاين تيبتيين كيهربوا من تيبت وكيجيو للهند، ولكن قليل لان كيقتلوهم في الحدود. وهنايا كاينه حكومه بحال حكومه في المنفى ديال تيبت. ومدينه مزيونه صراحه، فيها جو كتحس به مبدل على الهند، كتحس براسك ماشي في الهند. الدنيا مكالميه، ويعني ثقافيا مبدلين على الهنود. ودابا غنمشي نتغدى ونمشي نضرب شي دوره، نشوف غنمشي للبلاصه اللي كيسكن فيها الدالاي لاما، نشوف شنو كاين تما، نشوف المنظر كيفاش عامل. كنظنش غنتلاقاه ولا نتلاقاه. وعيط لي السكرتير ديالي، قال لا خصو يجلس معايا. قلت له تنفكر ونرد عليه. 6 July 1935, a boy was born to a peasant family in the small village of Takstan, Tibet. This child was soon recognized as the reincarnation of the previous 13th Dalai Lama at the tender age of 2, in accordance with the Tibetan tradition. انا رغم الصعوبات اكتشفت الدرامشالا. التجربه كتبين شحال حنا ما كنتحكموا في حتى شي حاجه، ما كنتحكموش في الطريق، ما كنتحكموش في الموتور، وما كنتحكموش في الوقت. الحاجه الوحيده اللي كنتحكموا فيها هي حنايا كيفاش كنتعاملوا مع المواقف. واحد منظر الغروب صراحه واعر. نكملوا الرحله ديالنا في اتجاه باكستان. باقي لي مرحله واحده اللي هي مدينه امريتسار، وموراها ان شاء الله ندخلوا لباكستان. نتمنى ما يكونش شي تهور، وتكون الظروف الامنيه مستقره.